السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حيا الله الشباب. وهذا ابو عيون اليوم ويانا، ابو عيون، مو نقول مو ابو عيون، شو نقول؟ هذا مهدي، اسمه مهدي ابو عيون. يلا شو تقول لهم؟ يلا السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ يلا ما يعرف يجيب زنوبه، مو علي، عليهم هذول بالتليفون. شلونكم زينين؟ قوم انتم وين لقيتوا هالكلاوات؟ اي هيك عن هيك، انتم وين لقيتوا هالكلاوات؟ اي قوم حل، وانت اللي لقيتوا هالكلاوات؟ اي عافية، لقيت انتم هالكلاوات. شباب على فكرة، اولا بخصوص الدعم، او راح اخليكم رابط الانستا مالنا، اللي يحب يتواصل ويانا راسل، واي شيء تردونه. مثلا انا بصراحة يعني اللي يريد دعم، انا محتاج لهم كاميرا للتصوير او موبايل زين. ها انا واقف له بكل شنو اللي يريده، الاعلانات اسوي له بخدمته، بس اريد لهم خاصة بالقناة مالتهم ان شاء الله. هم مو بس طبخ، بس المشكلة حققت لي انجاز ومشاهدات، شافوا المتعة بهذا الشيء، فاستمر حسب ردكم انتم. يعني يسوونه هم العاب لهم او فد شيء، العاب لهم او فد شيء يستمرون بها حسب رايكم انتم تردونه. فهاي حبيت انوه لكم بهذا المقطع بهذا الشيء. واليوم عندنا سمك راح نسويه تقلاء لهم، نسوي تقلاء لهم وراح نجهزه وياكم، وراح نخلي لكم الرابط بالوصف، الانستا مالي، الانستا اللي عندنا ان شاء الله. اي روابط عندي تواصل اجتماعي، انستا شنو؟ انستا، سناب شات، وحياكم الله. السناب هم راح اخليه بالوصف، وحياكم الله. طبعا راح نضيف لهن بهارات، اولا بهارات هواي، طبعا السمك هذا يعني مو تريد تقصه من النص، تريد من الظهر، انت حر. وهذا ابو عيون، ابو عيون، ابو عيون، ابو عيون. طبعا اليوم طبعا بالنسبة لي هم ما يرغبون هذا السمك، فانا قوة جاي اعلمهم علي ياكلون. هذا السمك نهري، والسمك النهري ما ماكل نقول مواد مو زينة او فد شيء مثل البروتينات او غيره، فيجيك يعني مو شغله طيب، بس بفايده للجسم للانسان. اي شيء ما يتدخل به البشر يا شباب يصير طيب. وهسه الملطخه بالطحين بالطين. يا اخي فنان، يعني مو فنان ما شاء الله، دار انقلبت الدنيا علي الا منير يطبخ. وهسه نجي للتقلاء، ومحضرين تمن وياه، اي شيء يكون وياه تمن، لان احنا ما نخلي دهن هواي، لان حتى لا يحمى. هسه نخلي السمك. وهسه كملنا والحمد لله، مثل ما تشوفون، ما شاء الله، الحمد لله. وهاي خبزه وداها لابو احمد، خبز شعير، الله بفائدة يا شباب هواي. وهسه جاعوا كلش حتى ياكلون. يلا اكلوا، قول بسم الله الرحمن الرحيم، قول بسم الله الرحمن الرحيم. عافيه. خلينا ناكل هاي سميكه وذوقها وشوفوا، ذوقها ذوقها بالذوقها، ذوق مال العمود شلون طيبه. الله، طبعا بعد ما ياكل السمك كذا جيبه جيبه كذا، مزعلك، انا مزعلك، ليش ما تاكل السميكه؟ ما شاء الله، خبز شعير شباب، مو شرط طيب ومو طيب، بس هو بفائدة للإنسان. راح نلعب بجانو جعفر، راح اخليه يحمسها حمس الموجودين، اللي اخليه يدققهم ذول. وهسه نترككم ونقول في امان الله وحفظه، ولا تنسون بدعمهم، لان جاعوا خطيه. المصور قلت له وقف هسه، راد مديده بس ادي وقف، يلا وقف.